السلام ومرحبا بكم مرة اخرى في قناة ديال يزيد ناصبي. هذه القصة هذه اللي اثارت الجدل سنوات. واحد السيد داز واحد البرنامج تلفزي، سدوا ليه عام، كيجيبوا ليه واحد الورقة كل مرة كيدوز واحد التجارب، واحد les tests باش انه يربح داكشي اللي كيحتاج، ياكل ماكله، كاع داكشي اللي كيبغي هو باش يعيش. ولكن الملحوظ في هادشي كامل هو انه كان كيربح داكشي اللي ما كيرتاحش بالزربه، اللي ما كيحتاجش، واللي كيحتاج كيربحو بزز، لدرجة انه سافروا به من مدينة لمدينه. كانوا كيديروا ليه تحديات باش مثلا يديوك البلاد بلاد اخرى وخصك تربح تحدي باش ترجع للبلاد فين كنتي فيها. المهم، على العموم هو ما كان في خبارو حتى حاجه، داز من ضغوطات نفسيه. هذا البرنامج شرير. تخيلوا الحلقة الاخيرة اش غيديروا ليه؟ غادي يبينوا ليه بانه كان كلشي كيتفرج فيه ويديروه وسط البلاطو عريان وكلشي كيصفق عليه. تخيلوا الاحساس ديال هذا الانسان من بعد هذه التجربه.